السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من أرض الأساطير. فيديو اليوم هو عرض وتحليل العدد الأول من سلسلة كوميكس بريدتور الخاصة بمارفل، وهو أيضا الجزء الأول من 6 أجزاء من قصة بعنوان يوم الصياد Day of the Hunter. وحتى لا أطيل عليكم هيا بنا إلى موضوع الفيديو. تبدأ القصة على كوكب إكس 144.32.8 العام 2056، حيث نرى 2 من بريتورز وهم يتقاتلان بعنف حتى نجح أحدهما في قتل ساق الآخر. منقذ من هزيمته نزع البريتور المصاب قناعه وهو يصرخ في غضب، ليقوم الآخر بالإجهاز عليه وقطع رأسه. وعندما بدأ الثاني في نزع قناعه وجدنا أنه للمفاجأة يتحدث بلغة بشرية ويقول اللعنة، لنكتشف وهي تستكمل نزع قناعها وتصرخ اللعنة مرة أخرى إنها في الحقيقة فتاة وليست من بريتورز. لنرجع بالزمن إلى العام 2041 على كوكب يدعى دمارة، حيث نرى الفتاة في طفولتها وهي تقوم بتسمية كائن يشبه الضفدع عثرت عليه أثناء تجولها بمفردها، لينادي شخص ما عليها باسم ثيتا، واتضح أنهم أبويها وقد أبديا غضبهم من تجولها بمفردها وترك المستوطنة على الرغم من تحذيرهم لها بعدم فعل ذلك. لترد عليهم ثيتا الصغيرة بأنها تعلم ذلك، ولكنها شعرت بالملل فلا يوجد أطفال غيرها تلعب معهم، كما أنها قرأت كل كتب المكتبة حوالي 100 مرة. ورد عليها والدها بأن ساندي لديها العديد من الدروس والأنشطة لكي تجعلها منشغلة. لتعترض ثيتا الصغيرة على فكرة أنها عليها الآن أن تقضي بقية حياتها في التحدث إلى الذكاء الاصطناعي الخاص بالسفينة. وأبدت والدتها تفهمها ما تشعر به، وشرحت لها بأن الأمر مؤقت، حيث أنهم لا يعلمون كل شيء عن الكوكب الذي هم عليه الآن، وأنه لا يزال قيد البحث والدراسة، وأنه بمجرد أن يعلموا أكثر عنه سوف يجعلونها تشاركهم أعمال جمع العينات ودراسة الحياة البرية، حيث أن هذا جزء من أعمال مستوطناتهم الجديدة التابعة لشركة أستار إندستريز على هذا الكوكب. إلا أن ثيتا أبدت اعتراضها، حيث أنهم على هذا الكوكب منذ شهور، إلا أن والدتها أكدت لها أنها فقط مسألة وقت. عندما فجأة طلب الأب من زوجته فرانشيسكا أن تأخذ ثيتا وتعود إلى سفينتهم ساند بايبر الآن. في قلق سألت فرانشيسكا زوجها هوجو عن سبب هذا، أخبرها أنه ربما رأى شيء ما يتحرك في الأشجار، أو أنه ربما لا شيء، ولكنه سيشعر بأمان أكثر إن هي عادت وطفلتهم إلى السفينة. وفجأة سقط شعاع أحمر على جسده لتخترق صدره طلقة من البلازما، يسقط على الأرض وسط سمة زوجته وابنته، ومن بين آلامه طلب منهم الهرب. لنعود إلى زمن القصة الأصلي، وقد قامت ثيتا بوضع رأس البريتو على عمود، وقد حصلت على معداته وأخذت تتحدث إلى ساندي الذكاء الاصطناعي الخاص بسفينتها وتخبرها بأنه ليس البريتو المطلوب، حيث أنه لديه 4 أنياب. وأبدت ساندي أسفها لهذا، وعلقت ثيتا أنها شعرت منذ البداية أنه ليس هو، فهو لا يتحرك أو يقاتل مثل البريتو الذي تبحث عنه. ومن خلال جسد البريتو الميت تمكنت من معرفة مكان سفينتهم وتوجهت إليها، وذكرتها ساندي بقلة الطعام وحاجة مثبتات الجاذبية للإصلاح، وأنها ربما تجد شيئا ما ينفعها لعلاج تلك المشاكل لدى سفينة البريتور. وأثناء توجهها إلى السفينة بدأت في تذكر مواجهتها الأولى مع البريتور، وكيف قام واحد منهم بقتل الجميع ومعهم والديها، وتركها وحيدة ومحطمة مطاردة بكوابيس تلك المواجهة. وها هي طيلة تلك 15 عاما الماضية تدرسهم وتطاردهم على أمل أن تقتل البريتور إذا قتل كل هؤلاء. وأثناء انجرافها في ذكرياتها عثرت أخيرا على وحدة الذاكرة الخاصة بالسفينة لتغادر، وقد أخذت ما استطاعت أن تحمله، وقد فعلت التدمير الذاتي بالسفينة، وهي تقول لنفسها أنها تحلم باليوم الذي عندما يغمض فيه هؤلاء الصيادون عينهم ليناموا سوف يقومون من نومهم فزعا بسبب كوابيسهم وأحلامهم بها. وفي أثناء طريقها إلى سفينتها وجدت طفل من السكان المحليين، وحاولت تهدئته بأن البريتو الذي كان يصطادهم لم يعد حيا، عندما فجأة ظهر مزيد منهم خلفها، وحاولت أن تشرح لهم أنها صديقة، ولكن حملها لإحدى أقنعة البريتورز لم ينجح في إقناعهم بذلك، حيث أنهم تصوروا أن إحدى هؤلاء الصيادين ليفتحوا النار عليها، وأخذت تهرب بأقصى سرعتها منهم. وتذكرت عندما كانت تهرب مع والدتها حيث السفينة على الرغم من توسلاتها لها كي يبقى مع أبيها، إلا أن والدتها استمرت في الهرب، وهي تعدها أنهم سوف يعودون إليه، ولكن يجب عليها أن تخبئها أولا في مكان آمن. ووصل أخيرا إلى السفينة، وأنظرت والدتها الجميع بأنهم تحت الهجوم، ومع أن استوقف إحدى قوى الطاقم من الاستفسار عن مكان زوجها حتى أصابته طلقة من سلاح البريتور ولقى مصرعها فورا، وبدأ الصياد في قتل طاقم السفينة. وظهر عدد من أفراد الطاقم المسلحين هم يسألون عن عدد المهاجمين، وردت فرانشيسكا بأنها لا تعلم،
وأنهم على الأغلب بين الأشجار، واستمرت في طريقها إلى داخل السفينة وطريقتهم يحاولون تصدي ذلك العدو المجهول، ولكن دون جدوى. وأخيرا نجحت فرانشيسكا في الوصول إلى المعمل، وأمرت ابنتها أن تجد مكانا لتختبئ فيه، حيث أنها تعرف السفينة جيدا، ولا تخرج حتى تخبرها ساندي أن المكان آمن، وتقوم بعد ذلك ببرمجة الطيار الآلي ليقودها لكوكب الأرض، وأنها سوف تقوم بعزل المعمل. وشددت عليها تنفيذ ما أمرتها به، وسط دموع ثيتا وهي ترجوها ألا تتركها. لنرجع مرة أخرى إلى ثيتا في زمن القصة، وهي تأمر ساندي بأن تقلع بالسفينة تحت سمع وبصر سكان كوكب الغاضبين، وقامت بوضع إقناع البيوت على حائط بالسفينة. وأبدت ساندي أسفها أنه لم يكن هو من تبحث عنها، وردت ثيتا عليها منها آسفة هي الأخرى. وتذكرت كافة الصورات لما حدث الهجوم في ذلك اليوم أن هذا الوحش كان بمثابة شذوذ غير طبيعي، وأن الكون غير قادر على إفراز شيء بهذه الوحشية، ولكنها كانت مخطئة. فالكون قادر على إنتاج أنواع لا نهائية من الرعب، وحوش لا عاد لها، ولكنها لن تتوقف حتى تصل إلى ذاك الوحش الذي أخذ كل شيء منها ودمر حياتها. وبدأت في تفريغ البيانات مع الذاكرة التي وجدتها على متن سفينة البريتور، وقد اكتشفت وظيفة هذا الجهاز عندما قتلت البريتور الرابع، حيث علمت أن تلك الأجهزة ملأة بالمعلومات، ولكن لم تستطع هي وساندي فك شفرة العديد منها، إلا أنهم تمكنوا من الوصول إلى سجلات سفر السفن والطرق التي اصطادت البريتورز على امتدادها. وطلبت ثيتا من ساندي تعطيل إشارة الجهاز، حيث لم تعلموا سابقا بالطريقة القاسية أن تلك الأشياء تمتلك أجهزة تعاقب ترسل الإشارة للآخرين من الصيادين، وهذا ما أدى إلى قتلها للبريتور الخامس والسادس. وعلمت من خلال تحليل أول جهاز حصلت عليه إنه عندما يقتل أحدهم فإنه في خلال عام يقوم آخر بأخذ مكانه على نفس الطريق، وهو الأمر الذي مكنها من تحديد أماكنهم. وعند تحليلها الجهاز الجديد اكتشفت أن من قتلته أخيرا كان على نفس طريق الصياد السادس عشر الذي قتلته في سبتمبر من العام 2053، ولكن هذه الخريطة تحوي كواكب لم تكن موجودة في خريطة الصياد السادس عشر، مما يعني أنهم عدلوا مساره، وهو أمر أثار دهشة ثيتا. وذكرتها ساندي بوضع مثبتات الجاذبية، وأنهم يجب أن يجدوا لها حلا سريعا، حيث أنه لا يوجد لديهم قطع غير الإصلاحات. ونصحتها بالذهاب إلى ميناء ميدواي في كوكب تاسكت لعمل الإصلاحات والحصول على المؤن. وهنا ردت ثيتا أن هذا الميناء ملك لأستار إندستريز المالكة له للسفينة، وأن ثيتا تعتبر خارجة عن القانون بسبب استيلاء على السفينة، كما أن آخر مرة زاروا فيها هذا الميناء اضطرت للهرب منه بعد أن كادوا أن يقتلوها، وذلك لكي يحصلوا على سفينتها طمعا في المكافأة. وحيث أن هذا حدث قبل 6 أشهر فهم بالتأكيد يتذكرون ما حدث. أيدت ساندي كلامها، ولكن أكدت لها أنه ليس أمها بديل، وطمأنتها بأن الميناء سوف يخرج من الخدمة قريبا، وأنه حاليا لا يوجد سوى 2 من الأفراد يقومون بالإشراف عليه، فالمخاطرة إذا منخفضة. ووضحت لها أنه بدون القطع المطلوبة سوف تنهار كل أنظمة السفينة، وأن لديها فقط ما يكفي من مؤن لتغطية 8 أيام فقط، وأنظمة السفينة بالكاد يمكنها أن تصمد حتى وصولهم للميناء، فلا يوجد أمامهم بديل. مقتنعة بوجهة نظرها أمرت ثيتا ساندي برسم مسار إلى حيث الميناء، فأخبرتها أنها فعلت هذا منذ البداية. ضاحكة طلبت ثيتا من ساندي أن تنقذها عند وصولهم. وعندما نامت ثيتا تذكرت لما دخل البريتور إلى المعمل وأمسك بوالدتها التي طلبت منها بصوت مختنق أن تخرج، إلا أنها لم تفعل، بل باكية ترجت ثيتا البريتور أن يترك والدتها. وهنا قالت أمها للبريتور كيف أنه سافل، حيث قتل زوجها والآن يأتي وراء ابنتها. واستغلت قيامه بخلع قناعه وضربت وجهه بالسيف القصير الذي لديها لتقطع أحد أنيابه. في غضب قام بتحطيم ظهرها ووجه نظره إلى ثيتا التي أمسكت بالسيف القصير وهي تكرر باكية أن يتركهم. عندما فجأة استيقظت ثيتا على صوت صفارات الإنذار، وعلى فور سألت ساندي عن سبب الإنذار. أخبرتها أن مثبتات الجاذبية قد انهارت، وردت ثيتا عليها أنها أخبرتها أنها سوف تصمد حتى وصولهم. لترد ساندي أن حساباتها كانت مخطئة وأنهم بالكاد وصلوا حيث وجهتهم، ولكن بسبب القصور في الموارد سوف تغرق جميع الأنظمة بما فيها الطيار الآلي، وسوف تغرق نفسها أيضا، وذلك لتكمل السفينة رحلتها. وأنا على ثيتا أن تقوم بالهبوط بشكل يدوي، ورسمت مسار لها لكي تهبط على مسافة 100 ميل من الميناء. وسألتها ثيتا إذا كان ممكن أن تجعل المسافة أقرب من هذا، أخبرتها بالنفي. في غضب أخبرتها ثيتا إنها فشلت في 7 من أصل 8 عمليات محاكاة للهبوط، أي إنها لا تجيد الهبوط بالسفينة. وتخبرها ساندي أن لا مفر، وأن عليها أن تحاول أن لا تحطم السفينة، وتمنت لها الحظ السعيد. وأغرقت الأنظمة ليذهب صوت ساندي، وقد أصبحت ثيتا بمفردها على الأقل في الوقت الحالي. وتذكرت أن وجدت نفسها بمفردها في مواجهة البريتور لتصرخ في ساندي أن لا تتركها بمفردها. وأثناء هبوطها أو مع دق تحطمها أخذت تتذكر عندما تركها البريتور، وتوجهت لوالدتها الملقاة على الأرض التي وجهت آخر أوامرها لساندي بأنه عندما يغادر الوحش تخرج بابنتها من هنا،
وأن تعتني بها قبل أن تقول لابنتها ألا تنسى أن أبويها يحبونها، لتموت أمام أعين ابنتها الباكية التي احتضنتها وهي تقول كم هي آسفة وترجوها لا تتركها بمفردها. وأخيرا هبطت ثيتا بالسفينة وأخذت تطلب من ساندي أن تعيد تشغيل نفسها وتحسب المسافة إلى الميناء لكي ترشدها إلى الطريق الصحيح، وأنها بحاجة إليها. وعلى الرغم من نداءاتها المتكررة لم تجيب ساندي. نهاية الجزء الأول. اسم الشخصية ثيتا ليس ولد الصدفة، فثيتا هو الحرف الثامن في الأبجدية اليونانية القديمة والذي يكافئ رقميا العدد 9. أي اسم الفتاة هنا يشير إلى كل من عدد الطاقم هو 9 وعدد ضحايا هجوم البريتور وهم 8. وقد تتساءل عايز المشاهد عن كيفية نجاح شعبة صغيرة في قتل هذا العدد من البريتورز، وأنا لا أريد أن أكون قاسيا في نقد هذه النقطة الآن، خصوصا أن هذا الجزء الأول من 6 أجزاء، وربما نجد تبريرات مقنعة لبراعتها القتالية وكيفية حصولها على هذا الدرع الذي تستعمله الآن في قتال البريتورز، والذي أعطاها بالطبع أفضلية لتعويض فارق القوة البدنية بينها وبينهم. كما لا يجب أن ننسى أن لديها ذكاء اصطناعي مصمم للتحليل العلمي وإدارة السفينة، وأن كل هذا منحها نقاط قوة مقنعة للغاية، خصوصا أنها أيضا جزء من بعثة لعمل مستوطنة جديدة، أي أنها بلا شك خضعت لتدريبات كثيرة. فأنت لا ترسل أطفالا إلى الفضاء بدون تدريب مكثف مناسب لهم. كما أن لديها خلفية علمية قوية، وظهر هذا جليا من خلال محاولات تصنيف الضفدع العجيب أي ظهر في بداية القصة، ولديها مؤن بكميات أكثر من كافية، حيث أن السفينة كانت مكلفة بعمل مستوطنة كاملة من 9 أفراد لعدد لا محدود من السنين. ولما تكون اندهشت من فشل الذكاء الاصطناعي في الحساب الدقيق لوقت فشل أنظمة السفينة، ولكنها فشل ممكن نظريا، فلا تنسى أن السفينة أصبحت متهالكة وتفتقد قطع الغيار، ولهذا يعتبر الفشل في حساب الوقت من قبل ساندي أمر ممكن نظريا. وأما عن كيفية معرفة ساندي بخروج ميناء ميدوي من الخدمة وإغلاقه القريب بل وعدد أفراده، فأعتقد أنه ربما لديها مدخل إلى شبكة معلومات الشركة، أو ربما من خلال الاستماع إلى الأشياء المختلفة عبر الفضاء علمت ساندي بخروج الميناء من الخدمة، خصوصا أنه ذكر في بداية القصة أن البشر أصبح لديهم القدرة على السفر عبر النجوم. وعلى الأغلب فإن ثيتا تبحث في نطاق منطقة صغيرة تنتشر فيها مواقع بشرية مختلفة، وهو ما يفسر معرفتها بميناء ميدوي ومدى قربها منه أيضا. وعن دوافع ثيتا ملاحقة البريتور أرى أنها دوافع قوية للغاية، فواحد منهم قتل جميع من تهتم أمرهم، وبسبب ملاحقتها له أدى هذا إلى مطاردتها لجميع البريتورز المنتشرين في تلك المنطقة على أمر الظفر به، أي أنها تبحث عن إبرة في قمة من القش، إلا أنه لم يعد لديها خير آخر سوى الانتقام. فلا تنسى عزيزي المشاهد أن جزء منها يشعر بذنب هائل، فبسبب تجولها في البرية أدى هذا إلى مقتل والديها وجميع أفراد طاقم السفينة على يد البريتور، ونجتها هي فقط، مما أدى لمضاعفة إحساسها بالذنب ورغبتها الهائلة في الانتقام. فهي فعليا لم يعد لديها شيئا تعيش من أجله، وكثرة الإصابات الواضحة عليها أكبر دليل أنها حتى لم تعد تهتم بسلامتها أو حياتها، فهي تقاتل تبقى حية فقط لتقتل من جعلها تخسر كل شيء. وأتمنى في نهاية الفيديو أن يكون قد كان مفيدا لكم، وإذا كان كذلك اضغطوا زر اللايك فضلا لا أمرا، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات كي تصلكم الفيديوهات أولا بأول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.